تعالوا شوفوا معي هالمنظر الغير شكل. هيدي أطيب بيتزا ماج بالمايكروويف بدقيقة واحدة. حضرنا أطيب وأشهى بيتزا. خلينا نشوف كيف رح نعملها سوا، وتابعوني للآخر لتعرفوا كيف تحصلنا على أطيب بيتزا. أول شي رح أخد أي جاط، رح أحط فيه الطحين، وراح احط فوقه بيكنج باودر وبيكنج صودا، وكمان راح احط معه رشة ملح صغيرة، وراح اقلب كل هالمكونات على الناشف مع بعضها بس لحتى يختلطوا معنا. هلأ راح زيد عليهم الحليب، واكيد كل المقادير بتلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. وكمان راح اضيف الزيت. هلا راح حرك كتير منيح لحتى تصير عندي عجينة متماسكة مثل عجينة البيتزا يلي معروفة. معلي لو لاحظتوا انه نشفت ما مشكلة، ممكن نزيد لها نقطة حليب صغيرة بس مش اكتر. هيك بتكون صارت عنا العجينة جاهزة. مثل ما قلت لكم اذا نشفت فيكم تضيفوا لها نقطة حليب صغيرة بس ما تخلوها كتير رطبة، هيك بكفي. هلا رح نحطها بالماج يلي رح نحطه بالمايكروويف. هلا عجينة البيتزا صارت عنا بقلب الماج جاهزة. رح ضيف عليها عندي هون شوي من اي صوص بيتزا انتو بتحبوه، او حتى الصوص اللي بتستعملوه للمعكرونة كمان فيكم تستعملوا. رح احط على العجينة بهيدا الشكل. طبعا هون حسب رغبتكم تحبوا تكتروا او لا، كله حسب ما انتو بتحبوا. هلا عندي شوية تشيدر او اي نوع جبنة بتسوح تكون مثل الموتزاريلا فيكن تحطوا. نتفة صغيرة بنحط على الوجه. كمان فيكن تحطوا مثل اي بيتزا معروفة اي نوع زيتون او ذرة او حتى فطر. كمان رح نحط بهيدا الشكل بالطريقة يلي بتحبوها. وحدة بالنص. اوكي. هلا اخر شي رح احط رشة صغيرة من الاوريجانو، او اذا عندكم بهارات البيتزا كمان بكون ممتاز. رشة بسيطة على الوجه. هلا هيدا الماج صار جاهز انه يفوت على الميكروويف. رح احطه بالميكروويف لمدة دقيقة، ومن بعدها بنشوف كيف رح نقدمه سوا. ومن بعد دقيقة بالميكروويف صارت عنا بهيدا الشكل. ما بخبركن قديه طالعة بتشهي ولا اطيب من هيك. بتمنى اذا حبيتوا الفيديو لليوم تعملوا سبسكرايب ولايك، واذا عندكم اي تعليق بهمني اعرفه بكومنت. وكمان اذا عندكم اي افكار تشبه الماج بالميكروويف، كيكس او حتى موالح، بتمنى اعرفها بكومنت. وكمان ما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام، وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.